حذر الإسلام كما حذر الله في القرآن الكريم من منع الخير مع القدرة على فعله. يعني لو أنت تقدر تعمل خير وامتنعت عنه في تحذير شديد، تحذير شديد. لو أنك تقدر على أن تفعل خيرا امتنعت بقى سياسة، لأنك أنت السياسة بتاعت أهل الخير دول مش داخل دماغك، امتنعت بخلا لأنك أنت يعني ليس لك في هذا السخاء، امتنعت لمجرد سوء فهم معين لكنك منعت وتوقفت عن فعل الخير وأنت تقدر عليه. يقول ربنا سبحانه وتعالى: وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. مناع للخير معتد مريب. مناع الخير ده هذا كما يقول القرين كما ذكر ربنا في القرآن، منع الخير مع القدرة عليه يوصل الإنسان إلى هذه الدرجة. وفي سورة القلم: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير. تيجي صفة منع الخير لا توجد إلا في الوسط القذر للأشخاص القذرين. حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. وفي سورة الماعون ماذا قال ربنا؟ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وعندنا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم في ثلاثة: الأبرص والأقرع والأعمى، منع اثنان منهما خيرهما عن المحتاج فكانت النتيجة أن أزال الله النعمة منهما زوالا تاما وأعادهما إلى ما كان عليه من قبل الغنى. أعادهما إلى ما كان عليه من قبل الغنى، الأقرع والأبرص. أما الأعمى فهو الذي أعطى وأنفق وقال: يا هذا خذ ما شئت ودع ما شئت، فوالله لا أجهدك على شيء أخذته، لقد كنت أعمى فرد الله علي بصري، وكنت فقيرا فأغناني الله، فخذ ما شئت ودع ما شئت. فقال له: استبق عليك مالك، فإنما ابتليتم أنتم الثلاثة. الاثنين الأولانين رسبوا في الابتلاء، وهذا الذي نجح. لماذا؟ منعوا الخير فسقطوا، منعوا الخير فأزيلت النعمة من وجوههم. لذلك في اليوم الدولي للعمل الخيري الشخص اللي مش متعود على فعل الخير ابدأ من النهاردة وجرب تعمل خير، تعلم تعمل فعل الخير، ساهم في فعل الخير ابتغاء مرضات الله وهروبا من أن تكون من الموصوفين بمنع الخير. لذلك ربنا سبحانه وتعالى وهو يتحدث في سورة الفجر: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. إذن في اليوم الدولي للعمل الخيري نقول: فعل الخير ثقافة أصيلة في ديننا، جزء من هويتنا، شيء ثابت مستمر في حياتنا. دي رقم واحد. رقم اثنين: هناك تحذير شديد في الكتاب والسنة من منع الخير مع القدرة عليه، لأن ذلك مسبب لإزالة النعمة من وجه صاحبها، ومسبب لأن يقال له كما قال ربنا: ألقي في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.